ما تحطيهم بخانة هن يعطوكي رايهم، يعني مو تقولي لهم انه انا ما واك. بتمرن، عندي 4 اغاني، يعني ما فيني فوت بالحيط بال prime يعني. خلصت التمرين؟ حفظتهم؟ كثير صعبين. صعبين؟ يلا نزار. وين؟ إيه مش حاطة مايك؟